ولذلك أنا شخصيا ده أنا وأنا بتكلم أهو متشوق أعرف طب كيف جعل الإسلام نفس هذه الشخصيات المظلمة المعتمة الضائعة هي نفسها شخصيات الصحابة اللي في الفردوس الأعلى من الجنة في صحبة النبيين والصديقين والشهداء. إزاي نفس الشخص؟ ما أنا عايزة، أنا بشوف أولاد في الشارع وبنات وغيره، نفسي دول يبقوا كده. ينفع؟ ممكن، في احتمال، طبعا في احتمال كبير. مش في احتمال، دي حرفية الإسلام، ده شغله، هو ده تمكن الإسلام، حرفة الإسلام، إنه هو بيعمل هذا التغيير والتبديل، وهو ده اللقاءات. تعالوا نفتح القرآن والمصاحف ونشوف، تجد إن القرآن اتكلم عن أنواع أخرى من الجاهلية المستفيضة، أو عن مظاهر أخرى من الجاهلية المستفيضة لبعض الأمم. مثلا في أمة سيدنا هود كان اسمها إيه؟ وإلى إيه؟ وإلى عاد أخاهم هودا. عاد دول هود وهو بيدعيهم بيقول لهم إيه؟ بيقول لهم يا جماعة أنتوا عايشين حياتكم تهزروا، تبني مثلا قلاع ضخمة، هزار، تلاقوا ناس فاضيين، فيقول لهم أتبنون، بتبنوا بكل ريع، بكل مرتفع من الأرض، زي الهضاب كده، وزي الربوة، وزي الجبال والمناطق أتبنون بكل ريع آية تعبثون كده، يقول لك ابني هنا ده واعمل هنا، يعني مش ليس لاحتياج، ولكن نوع من أنواع التزيين. وتتخذون مصانع لعلكم تخلدون. وكمان الأكتر من كده قال لهم ده انتوا كمان بتعملوا حاجة غريبة جدا، انكم في منتهى العنف مع الناس، وإذا بطشتم جبارين. يعني مش واحد ضايقك تقول له بس كده، لا، تعدمه وتعدم أهله وتاخد فلوسه وتهدم بيته. وإذا بطشتم جبارين، لأنه عاد مش بتقرأ سورة الفجر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد. لم يخلق مثلها في البلاد يعني إيه؟ طب أمريكا بقول لك لم يخلق مثلها في البلاد، ما كانش حد سبق إلى كلمة عدي قبل كده. وثمود الذين جابوا الصخر اللي ما يتنقلش، اللي ما كانش حد يعرف ينقله، ثمود دي استطاعت انها تجيبه وتحطه كده قدامها وتبني بيه، زي ما الفراعنة بنوا الهرم الأكبر وغيره. ولذلك كان من طرق الجاهلية عند ثمود جايبين الصخر الكبير، هي الدنيا واسعة، إنما بيتعبوا نفسهم، بياخدوا وقت، بيضيعوا أعمارهم. ولذلك ثمود، مين النبي اللي ربنا أرسله إلى ثمود؟ اسمه إيه يا جماعة؟ اسمه إيه؟ وإلى ثمود أخاهم صالحا. صالح قال لهم إيه؟ قال لهم أتنحتون من الجبال بيوتا فارهين. بيخش الجبل ينحت الجبل ويقسمه ويشيل الحجارة والصخور ويعمل قصر جزء من داخل الجبل وفي تكييف وتهوية. طب ليه؟ ما فيش مانع، بس اهو لعب. أعمارهم كانت تضيع بهذا. من السبل التي ذكرها القرآن قصة سيدنا يوسف. قصة سيدنا يوسف قصة مجتمع النساء فيه بيتفخروا بالفساد، بالعلاقات الرجالي، إن لها علاقة بالرجالة. ست راودت يوسف عن نفسه، جوزها عرف وسمعتها شاعت في المدينة. احنا في المجتمع السليم يقولك اهي سمعتها باظت. هناك بقى هي اول ما سمعت ان الناس بيتكلموا عنها، ده مش سمعتها باظت، ده دافعت عن، راحت جايباهم كلهم
وقالت لهم ايوه فعلا انا عملت كده، ها حد عنده كلام؟ طب انا هوريه لكم تشوفوه عشان تعرفوا ان انا اللي عملته ده طبيعي، ولو اي واحده منكم تعمل زيي. ازاي ده؟ قالت قالت ولقد راودته عن نفسه. ومش بس كده، ده وان لم يفعل ما امره ليسجنن، هسجنه، لازم يسمع الكلام ويقع تحت سلطاني ويقع معي في الفاحشه. بتقول لصاحبتها فذلك، ولما شافوه قالوا لا لا مش معقول ده جميل قوي، قالت اهو شفتوا بقى يبقى ليه حق ولا؟ فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم. طب وده مجتمع، ده مجتمع النساء يجتمعن على ان ده شيء مبرر وطبيعي ان المرأة تحاول توقع بالولد والولد يحاول يوقع بالفتاة، لكن ده النوع الثاني. النوع ايضا قصة سيدنا لوط. سيدنا لوط تحدث القرآن عن قوم الرجال يتركون النساء في العلاقات الجنسية ويتجهون إلى الرجال، والنساء يتركون الرجال ويتجهون إلى النساء، والمجتمع مليء بالفساد بالضياع، ويزداد الأمر. ولذلك على فكرة أنا نسيت أقول لكم حاجة خطيرة جدا. أنتوا بتتكلموا عن الجاهلية الحديثة، أو أنا بكلمكم عن الجاهلية الحديثة. الجاهلية الحديثة فيها مسارح للجنس، مسرحية، مسارح. تروح فرنسا اللي يسموها عاصمة النور، تلاقي مسرح، تروح المسرح تقطع تذكرة وتدخل فتجد قصة بعد 5 دقائق أو 10 دقائق، ثم تخلع الملابس الرجل والمرأة ويمارس الزنا على المسرح أمام الناس. يعني زي ما يقولوا الإعلاميين لايف، حي مباشر. فضلا عن، أنا آسف جدا أن هذا الكلام، أنا بس أريد أن أبغض إليكم جاهلية لتعلموا أن الإسلام ضرورة إنقاذ، ضرورة إنقاذ. أنا مش سعيد بالوضع اللي احنا فيه، لا في بلادنا ولا في بلاد المسلمين كلها ولا في الشرق ولا في الغرب. أنا غير سعيد بأن المسلمين ينظرون إلى التدين على أنه حالة فردية. أنا أريد أن يعرف كل مسلم أن التدين حالة لا بد أن ينقذ نفسه بها. النساء، المرأة مثلا على سبيل المثال الآن في العصر الحالي بقت سلعة، صح ولا لأ؟ سلعة. البنت دي تخنت شوية، لا اعملي رجيم علشان ينفع تشتغلي سكرتيرة ومضيفة طيران، وتعرفي تشتغلي في محل من المحلات تقدمي الحاجات الساقعة، وتشتغلي مرشدة سياحية، لأن انت سلعة. احنا بنبيع بيكي وبنشتري. هنعمل بيكي إعلان عن الجزم، هنعمل بيكي إعلان عن السمنة، هنعمل بيكي إعلان عن الصابون، هنعمل. المرأة صارت سلعة. هو دي تكريم المرأة ولا ده امتهانها؟ إنها بقت رخيصة وبقت حاجة بتسوق سلع للناس. يجيبوا واحدة دي كويسة تشتغل ممثلة مغنية وتطلع تعمل إعلان علشان الناس تشرب كذا وتاكل كذا وتلبس كذا، وأصبحت مسألة سلعة. هذا هو امتهان المرأة ولا تكريم المرأة؟ ولذلك اللي موجود حتى في الجاهلية بالنسبة لحقوق المرأة كان امتهان لحقوق المرأة. لا، الرجل من مكة كان يقول كنا لا نرى للنساء شيئا. والله يعني ربنا يكرمهم أهل المدينة المنورة. الصحابة من قريش لما هاجروا المهاجرين قالوا احنا لما رحنا كنا نغلب نساءنا، وكان أهل المدينة تغلبهم نساؤهم، كانوا كرام، فكانوا يسيبوا ست تقول. وكما قال النبي عليه الصلاة والسلام عن المرأة التي زوجها رجل صالح في البخاري، يقول إيه عنها؟ يقول كانت تقول عنه أقول فلا أقبح، أتكلم عنده فلا أقبح، لا يقبحني، ما يقوليش اسكت انت عارفة حاجة، لا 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 لا، أقول فلا أقبح. فيقول كنا تغلبنا نساؤنا فلما هاجرنا وجدنا أهل المدينة تغلبهم نساؤهم. إنما وكنا، ده بقى اللي كنت بقول عشان الخبر يعني، يقول وكنا لا نرى النساء شيئا ولا حاجة، عايزين ايه؟ ولا لها ميراث
وناس حجم الناس اللي هيتعذبوا وتولع حرايق في أولادهم علشان بياخدوا حقوق المرأة في الميراث. يقول لك لا، انت عايز الأرض تروح لواحد من عيلة غريبة ولا من بلد تانية؟ الأرض الميراث بتاع الأب ما يروحش غير لولاده الذكور بس. مين قال كده؟ أنتم أعلم أم الله؟ هو أنت اللي بتقسم؟ ولذلك الناس ليه حياتها في نكد؟ مش متبعين شرع ربنا سبحانه وتعالى. كذلك أيضا قصة، لذلك أنا بكلمك عن طرق الجاهلية. في حاجة اسمها جاهلية اقتصادية، اللي هم مين بقى؟ اللي هم شعيب، قوم شعيب، اللي هو القرآن يسميهم أصحاب الأيكة. شعيب متوجه يتكلم إليهم، فبيقول لهم إيه؟ أنتوا في جاهلية، أنت بتعمل ده بيصنع الميزان. الراجل اللي بيعمل الميزان بيعمله، بيروح يدفع له يقول له بس أنا عايزه الميزان يبقى إيه؟ مش موزون قوي. فقال لهم أوفوا الكيل ولا تكونوا من المخسرين وزنوا بالقسطاس المستقيم. يا جماعة لا تبخسوا الناس أشياءهم، يا جماعة لا تعثوا في الأرض مفسدين، يا جماعة بلاش تطفيف المكيال والميزان، يا جماعة بلاش إفساد في الأرض. يعني ده كله كان موجود؟ طبعا كان كل هذا موجودا، وقطع الطريق موجود. إذن هو عمى، وهي جاهلية مطبقة. ولو أننا لم نقدم أنفسنا لننقذ أنفسنا من هذا الكلام، صدقوني أيها الإخوة لا فائدة. ولا بد أن ندرك إن شاء الله في بدءا من لقائنا القادم بإذن الله تبارك وتعالى، احنا هنبدأ نتكلم عن ايه بقى؟ عن الإسلام. كيف مد الإسلام يده إلى الناس وهم في هذه الظلمة وفي هذا الضياع وفي هذا الفساد، وأخرجهم وأخذهم فأدخلهم في الإسلام. إزاي ده حصل؟ وجعلهم يشرقون وينوروا ويصبحوا خير أمة أخرجت للناس. كيف حدث؟ وسنطبق ذلك على كل فرد منا في هذا المجتمع المعاصر، شرقا وغربا، عايش في بلد إسلامي في بلد غير إسلامي. سوف نتكلم بهذه الصورة كيف ننقل الناس من جاهلية إلى إسلام، من ظلمة إلى نور، كما نقلهم الإسلام دائما من الظلمات إلى النور، وامتن الله تبارك وتعالى عليهم بذلك. ولذلك أيها الإخوة، أنا أرجوكم في هذا اللقاء بالذات، أنا أؤسس عند صنف معين منكم، الناس اللي ناوية تاخد بنفسها بعزائم الأمور إلى الله وتدخل الجنة وتاخد بإيد الناس إلى الجنة، دول اللي أنا بخاطبهم. الناس اللي ناوية تمشي بهذه الصورة وتصل إلى الله تعالى بتمكن، هم دول اللي أنا أقصد أن أنا أخاطبهم بهذا الكلام وأقول لهم كيف نقل الإسلام الناس من الظلمات إلى النور. وقبل أن أختم هذا اللقاء، عايز أقول لكم أنه في أوقات كثيرة جدا من التاريخ الإسلامي المسلمين ينزلوا في الحضيض، وبعدين تلاقي الدعوة الإسلامية تيجي تتكلم معاهم وهم في هنا ترفع ترفع ترفع، فإذا بها تنقلهم مرة أخرى إلى نورانية كاملة. تقول الله، دول كانوا خلصوا انتهوا، إيه اللي أخرجهم تاني؟ اللي أخرجهم هو المنهج اللي هنتكلم عنه في هذه اللقاءات تفصيلا. كيف أخرجوا؟ إزاي أخرجوا في دولة المرابطين مثلا في الأندلس؟ إزاي وصلوا خدوا من تحت خالص إلى فوق؟ إزاي في عهد عمر بن عبد العزيز؟ كيف حدث هذا حتى مع قيام الدولة العثمانية؟ كل ما حد يجي يروح رافع الإسلام إلى القمة، لأن السر في المنهج الموجود في التبيان ده، في التبيان في القرآن الكريم. منهج موجود، الناس كل ما في الأمر بيهملوه ويرموه ويركنوه فما يشتغلش، فيقعوا، يمدوا ايديهم يطلعوه ويقروه ويطبقوه يرتفعوا. طب احنا الآن نمد يدنا إلى كتاب ربنا لنقرأه، لنكتشف الطريقة التي أخرج الناس بها من الظلمات إلى النور، فنفعل ذلك وإن شاء الله
ليتمن الله هذا الأمر بعز عزيز أو بذل ذليل حتى يعود الإسلام على منهج النبوة الأولى كما صحت بذلك أحاديث النبي المصطفى صلى الله عليه وآله وسلم. وأسأل الله عز وجل أن يأخذ بأيدينا إليه أخذ الكرام عليه يا رب العالمين.